كانتوا ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ ما تيجوا يا بنات كده النهارده نعمل شوية كشري اسكندراني، انما ايه، تحفة تحفة تحفة. طبعا هنا جبت 3 بيضات حطيتهم على النار وهسيبهم بقى ياخدوا يدوا مع نفسهم كده على النار لحد ما يستووا. هنا بقى معايا كوباية وربع رز، معايا كوباية الا ربع عدس، ومعايا بصلاية حلوة كده خرطها ناعم. هجيب هنا بقى شوية زيت وحتة سمنة بلدي كده، وهاخد البصلة اللي أنا مخرطاها الناعمة دي وهشوح فيها بقى كده. طبعا أنا هنا مش عايزة البصلة تكون بني، أنا عايزة البصلة تفضل فاتحة شفاف كده عشان ما تغمقليش الكشري. حطيت هنا بقى شوية ملح وشوية فلفل أسمر، وهقلب بقى الكلام ده كله كده مع بعضه لحد ما الاقي البصلة كده دبلت وبقت ايه مصفرة شوية كده، مش عايزاها تتحمر. هنزل بقى عليها بالرز واشوح بقى الرز مع البصلة كده، افضل اشوح اشوح بقى كده. وقولي لي ايه رأيكم يا بنات في الأكلة الجميلة دي؟ مين بيحب أكلة ديت اسكندراني، الكشري الاسكندراني؟ مين بيحب الأكلة الجميلة ديت؟ هقلب بقى الرز هنا مع البصلة. ويلا بينا بقى هننزل بالعيار بتاع الرز، كوباية وربع مية ونص كوباية عشان العدس، يبقى كوبايتين إلا ربع. وهغطي عليها بقى واسيبها كده. وتعالوا بقى هنا هعمل شوية صلصة عشان البيض. يلا بقى هنا نزلنا ببصلة وحبة زيت وحتة سمنة بلدي برضو. هنا بصوا الرز لسه مش شربش قوي، انا مش عايزاه يشرب قوي، لما يبقى فاضل حبة مية صغيرين فيه كده هروح حاطة العدس. هنا بقى نزلت بالطماطم على البصلة وهقلب الكلام ده كله واسيبه مع بعضه كده ياخد ويدي بشكل ودي كده. هنا بقى معايا العدس. طبعا انا لسه ما حطيتش العدس، حطيت شوية ملح شوية فلفل اسمر. يلا بينا بقى هنا بصوا العدس متشرب بسيط خالص، يعني فيه شوية مية صغيرة. هنزل بقى بالعدس كده فوق الوش، هفرده كده فوق الوش واسيبه بقى هو يشرب من المية اللي فاضلة دي بتاعة الرز وهيستوى. وهتاخدي بقى هنا بصوا بقى بعد ما تشرب شوية، هنا بقى هتاخدي بقى رزاية بعدساية. بصي تاكلي العدساية تلاقيها في بقك كده، مش مفيش عدس لا، ولا اتهرت ولا أي حاجة. طريقة جميلة طبعا، أنا كانت جارتي عاملاها وقلت إيه والله لا أجربها وأعملها. عاملة طريقة الكشري الاسكندراني ده، هي عملته قدامي وأنا قلت لازم أجربه وأعمله. حطيت هنا بقى شوية فلفل وشوية ملح. وما تنسوش بالله عليكم تدعوا لأمي وأبويا وأخويا بالرحمة، وتدعوا لإخواتنا الفلسطينيين ربنا ينصرهم على مين يعاديهم وينصر بلدنا يا رب. ودعواتكم ليا كده الحلوة واللي ما دخلش قناتي يخش قناتي يشرفني ونورني عشان أعمل لكم كل جديد. و... ولايك منكم حلو كده، ما تنسوناش بقى بلايك منكم حلو كده، وقولوا لي ايه رأيكم في الكشري بتاع النهارده. هنا بقى قشرت البيض هقطعه على نصين كده. ويلا بينا بقى ننزله في الصلصة اللي انا عاملاها عشان تاكلي بيها بقى، تاكلي بالبيض والصلصة الكشري. الريحة هنا جميلة والأكلة جميلة واقتصادية وجميلة، وجربيها هتعجبك جدا. يا رب النهارده كده أكون نلت رضاكم وأكون ضيفة خفيفة عليكم، وما تنسوش بدعوة، ما تنسونيش بدعوة حلوة منكم. بصوا هنا بقى الكشري تحفة ازاي، مفرفر وجميل ازاي. لما تيجي تقلبي رز كشري أي حاجة قلبيها بالشوكة، الشوكة بتخلي الرز كده ما يكونش ايه معجن. يلا بينا بقى كده بعد الكشري ما استوى، يلا بينا بقى نغرف كده وناكل بقى الجمال والحلاوة دي. تعالوا بقى اتغدوا معانا، وألف هنا وشفا على اللي هياكل. يا رب النهارده أكون ضيفة خفيفة عليكم، ما أكونش تقلت عليكم، يكون أكلتي عجبتكم. بالله عليكم تعليق حلو منكم، قولوا لي إيه رأيكم في الكشري بتاع مجيدة النهارده. طعمه جميل جدا، جربوه تحفة تحفة تحفة. وأقول لكم بقى إيه، جربوا الله. بصوا بقى تعالوا بقى ندوق كده ونشوف. الله الله على الجمال وعلى الحلاوة. أشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بصوا بقى مفرفر فرفر خالص كده. بصوا تعالوا ندوقوه بقى كده ونشوفوا الطعم بتاعه. يلا بقى كده نغرب بقى الاكل كده مع بعضينا عشان نتغدى. بصوا الجمال، لونه جميل ومفرفر وجميل. جربيه بالله عليكي بالطريقة دي، هيعجبك جدا جدا جدا. يلا بقى نتغدى، تعالوا اتغدوا معانا. ودعواتكم كده الجميلة ليا، وربنا يحسن ما بين ايدينا وايديكم. اكلة جميلة وموفرة وجميلة وعلى قد الايد، جميلة جدا يعني. يلا بقى كده نتغدى. يا رب النهارده كده اكون ضيفة خفيفة عليكم، ما كنتش تقلت عليكم. وما تروحوش بعيد، خليكم معايا. طبعا بصوا الجمال والحلاوة، بصوا تحفة. استنوا خليكم لما تشوفوا بقى الجمال والحلاوة دي. الله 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 الله. بصوا الجمال، تحفة تحفة تحفة. بسم الله ما شاء الله. ألف هنا وشفا على اللي هياكل، وأشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.